ونناشد الجميع بإرسال المستلزمات الطبية الضرورية لهذا القسم الحساس، وإلا سنقع في كارثة كبيرة، لا سيما في حال انقطاع التيار الكهربائي. ستكون هنا في هذه الأقسام المكونة من 55 طفل، جميعهم من يعتمد على الكهرباء سنفقد حياتهم خلال 5 دقائق. The truck crossing Rafah border are a small window of hope, but they are nowhere near enough to meet the rising needs of the people inside Gaza. We cannot afford to wait. We need to deliver life-saving supplies continuously and at a much larger scale. ما يقرب من 20 شاحنة محملة بالمساعدات المتنوعة.